بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره وعلى آله وصحبه أجمعين. لا يزال درسنا في كتاب الروض موصولا بإذن الله، وقد وصلنا إلى باب فروض الوضوء وصفته. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قال المصنف رحمه الله: باب فروض الوضوء وصفته. الفرض لغة يقال لمعان أصلها الحز والقطع، وشرعا ما أثيب فاعله وعوقب تاركه. والوضوء استعمال ماء طهور في الأعضاء الأربعة على صفة مخصوصة، وكان فرضه مع فرض الصلاة كما رواه ابن ماجه ذكره في المبدع. طيب، هنا عدد من المسائل. المصنف رحمه الله ابتدأ بذكر تعريف الفرض، فعرفه في اللغة وفي الاصطلاح. وبعضهم طبعا يقولون تعريف إذا قلنا شرعا فهذا مستفاد من نصوص الكتاب والسنة، وإذا قلنا اصطلاحا فهو مستفاد من اصطلاح العلماء، المعنى قريب، عرفناه اصطلاحا أو شرعا. هنا مسألة: هل الوضوء من خصائص هذه الأمة؟ طبعا بعضهم قال أنه ليس من خصائصها، وإنما الذي من خصائص هذه الأمة الغر والتحجيل، بدليل أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ ذات يوم فقال: هذا وضوئي ووضوء الأنبياء من قبلي، فدل على أن هذا الوضوء كان معروفا عند الأنبياء قبل النبي صلى الله عليه وسلم. وبعضهم قال أنه من خصائص هذه الأمة استدلالا بحديث سيما ليست لغيركم، يعني علامة ليست لغيركم، وهي هذا الوضوء، أو وهي المستفادة من هذا الوضوء. طبعا الوضوء ثابت بالكتاب وبالسنة وبالإجماع، فمن الكتاب قول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة. ومن السنة القولية والفعلية، فمن القولية حديث النبي صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة بغير طهور. ومن السنة الفعلية وهو وضوءه صلى الله عليه وسلم، فقد أمر به وفعله وصحح ما وقع فيه من خطأ، والإجماع محكي عليه. قال المصنف: باب فروض الوضوء. بعضهم يقول: لماذا عبر بالفروض هنا؟ لماذا لم يقل أركان الوضوء؟ قال فروض الوضوء، وإذا جاء في الصلاة ونحوها قال أركان. طبعا الفرض والركن بمعنى واحد، وإنما يفرق العلماء عادة بين الركن والشرط، فيقولون بينهما اشتراك وافتراق. فالركن والشرط يشتركان في توقف العبادة على وجودهما. الركن والشرط يشتركان في توقف العبادة على وجودهما. فمثلا ستر العورة لا بد منه لأجل أن يصلي الإنسان، وكذلك الفروض أو الأركان في الصلاة. وفرقوا بين الركن والشرط فقالوا: الشرط خارج عن العبادة والفرض داخل فيها. الشرط خارج عن العبادة والفرض داخل فيها. والفرق الثاني أن الشرط يستصحب في العبادة إلى انقضائها، وأما الفرض فينقضي ويخلفه غيره. فمثلا الآن الركوع ينقضي ويأتي بعده الرفع من الركوع، وهكذا. أما الشرط فإنه يستصحب من أول العبادة إلى نهايتها. طيب، قال هنا: والوضوء استعمال ماء طهور في الأعضاء الأربعة على صفة مخصوصة. طبعا قاله البهوتي في الكشاف ونقله عنه كثير: لماذا اختص الوضوء بهذه الأعضاء الأربعة؟ قالوا: لأنها أسرع ما يتحرك في البدن للمخالفة، يعني أكثر ما تقع المخالفة من هذه الأعضاء: اللسان والأنف والوجه واليدان والأذنان والرجلان. فأمر بغسل ظاهرها تنبيها على تطهير باطنها، ورتب غسلها على ترتيب سرعة الحركة في المخالفة. قال: وكان فرضه مع فرض الصلاة. يعني متى فرض الوضوء؟ هل فرض بمكة أم بالمدينة؟ قال: وكان فرضه مع فرض الصلاة. قالوا: فمعنى هذا أن آية المائدة قول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم، تكون مؤسسة أم مؤكدة؟ يعني هل هي مؤسسة لحكم جديد؟ لأن آية المائدة في سورة المائدة، والمائدة من السور المدنية،
فهي مؤكدة، نعم مؤكدة وليست مؤسسة لحكم جديد. تفضل. سورة المائدة لهم ذكروا أنها مدنية، ونقل هذا الجواب في المبدع وفي غيره أنها مؤكدة ومقررة وليست مؤسسة. وابن عبد البر رحمه الله نقل الإجماع على أن الوضوء شرع في مكة. ابن عبد البر نقل الإجماع على أن الوضوء قد شرع في مكة. تفضل. صلى الله عليه. فروضه 6. أحدها غسل الوجه لقوله تعالى فاغسلوا وجوهكم، والفم والأنف منه أي من الوجه لدخولهما في حده، فلا تسقط المضمضة ولا الاستنشاق في وضوء ولا غسل لا عمدا ولا سهوا. قال فروضه 6. طبعا هذا ذكرنا أكثر من مرة أن هذا بالاستقراء والتتبع، إذا ذكروا شيئا معدودا فهو بالاستقراء والتتبع. أحدها غسل الوجه، واستدل على ذلك بقول الله جل وعلا فاغسلوا وجوهكم، والإجماع أيضا نقله ابن قدامة في المغني. ثم قال والفم والأنف منه. طبعا الغسل يعني من نافلة القول أن نقول أن الغسل هو إمرار الماء ولا يكفي المسح. إذا قلنا الغسل فالمقصود به إمرار الماء والمسح غير كاف. قال والفم والأنف منه، يعني أن الفم والأنف من الوجه. قال لدخولهما في حده، سلامة، يعني في ضابطه وفي تعريفه، لكونهما مما يواجه به. قالوا ومما يدل على أن الفم والأنف من الوجه أنهما في حكم الظاهر، بدليل لو وقعت نجاسة على الأنف ونحوه فإنه يجب غسلها، وقد تقدم معنا أنه لا يجب غسل النجاسة الباطنة. أما لو جاء على أنف الإنسان نجاسة أو نحوه فإنه يجب غسلها، فدل على أنها في حكم الظاهر. وثانيا قالوا أن الصائم يفطر بعود القيء بعد وصوله إليهما. لو أن الإنسان استقى فخرج القيء ووصل إلى الفم فعلى المذهب يفطر، فدل على أنها ظاهرة وخارجة وليست باطنة. هم الآن يريدون فقهاء الحنابلة أن يؤكدوا هذا المعنى، وهو أن الأنف والفم داخلان في حد الوجه، فذكروا أنهما داخلان في حده يعني في ضابطه لأنه مما يواجه به. ومما يدل على ذلك أنهما داخلان في غسل النجاسة، يجب غسلهما لو وقعت نجاسة عليهما، فليس مما يصدق عليه وصف الباطن. وأنه لو استقاء الإنسان فوصل القيء إلى فمه أفطر بذلك، فدل على أنه خارج عن باطن الجوف. ثم قال فلا تسقط المضمضة ولا الاستنشاق في وضوء ولا غسل لا عمدا ولا سهوا. هذه مسألة حكم المضمضة والاستنشاق، والمذهب يرى أنهما واجبان، أن المضمضة والاستنشاق واجبتان، وهذا من المفردات، يعني من مفردات الحنابلة التي انفردوا بها عن غيرهم. وإذا قلنا مفردات فمعناها أن هذا نقل في كتب المفردات، لا يلزم أن نسلم أن كل ما حكي بأنه مفردة أن الحكاية فيه صحيح، فقد يحكى بأن المسألة من المفردات ونجد أن الشافعية وافقوا فيها أو الحنفية، وهناك مشروع يعني في جامعة الإمام درس هذه المفردات وخرج في 10 مجلدات يبين إذا كانت المفردة يصدق عليها هذا الوصف أم لا. قال فلا تسقط المضمضة ولا الاستنشاق في وضوء ولا غسل. ما هو الدليل على أن المضمضة والاستنشاق واجبتان؟ قالوا هناك عدد من الأدلة. الدليل الأول اللي ذكرناه فاغسلوا وجوهكم والفم والأنف داخلان. ثانيا حديث إذا توضأت فمضمض، وأنه صلى الله عليه وسلم كان يحافظ على المضمضة والاستنشاق ولم يتركهما. وقالوا أن هذا يعني يأتون بقاعدة هنا، إذا وقع البيان لمجمل فإنه يدل على الوجوب، والمجمل هو قول فاغسلوا وجوهكم، والنبي صلى الله عليه وسلم بين ذلك بأنه توضأ واستنشق واستنثر، فدل على أنها واجبة. هناك رواية في المذهب، طبعا ذكروا أن هذه المسألة في المذهب فيها 7 روايات، ذكروا أن هذه المسألة في المذهب فيها 7 روايات، يعني الرواية المعتمدة والمصححة في المذهب الوجوب في المضمضة والاستنشاق. وهناك رواية أخرى وفاقا لباقي الجمهور أنها ليست بواجبة للمضمضة ولا الاستنشاق. وهناك رواية ثالثة أن الاستنشاق واجب دون المضمضة.
وهناك رواية رابعة أنهما واجبان في الغسل، وخامسة أنهما واجبان في الوضوء دون الغسل، وغيرها من الروايات. تفضل. الثاني غسل اليدين مع المرفقين لقوله تعالى وأيديكم إلى المرافق. طيب، قال الثاني غسل اليدين مع المرفقين لقوله تعالى وأيديكم إلى المرافق، وهذا الدليل من القرآن. وأيضا الدليل الآخر الإجماع، وقد حكى هذا الإجماع الإمام الشافعي رحمه الله. طيب، قال مع المرفقين وأيديكم إلى المرافق. طبعا قالوا هنا إلى تدخل، يعني قالوا المغيّ لا يدخل في الغاية عند الحنابلة في العبادات إلا بثلاث صور. هنا صورتان، وهي غسل اليدين إلى المرفقين وغسل الأرجل إلى الكعبين، والتكبير المقيد يدخل فيه عصر آخر أيام التشريق. العصر من آخر أيام التشريق داخل في التكبير المقيد، ولذلك إذا صلى الإنسان صلاة العصر من آخر يوم من أيام التشريق يكبر أيضا. فهذه ثلاث مسائل ذكروا أن المغيّ لا يدخل في الغاية إلا فيها. طبعا ذكروا هنا أيضا غسل اليدين مع المرفقين، قالوا من أطراف الأصابع، من أطراف الأصابع، لأن بعض الناس يهمل هذا، فيبدأ الغسل من أطراف الأصابع إلى نهاية المرفق مع المرفق. تفضل يا شيخ. والثالث مسح الرأس كله ومنه الأذنان لقوله تعالى وامسحوا برؤوسكم، وقوله صلى الله عليه وسلم الأذنان من الرأس، رواه ابن ماجه. طبعا من الأدلة على أن المرافق داخلة في غسل اليدين ما ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ وأدار الماء على مرفقيه، وفي حديث آخر غسل يديه حتى شرع في العضدين. قال الثالث مسح الرأس كله ومنه الأذنان. طبعا قال مسح الرأس معناه أنه لا يشرع الغسل، وعند الحنابلة خلاف لو أن الإنسان غسل رأسه ولم يمسح هل يجزئه ذلك أم لا يجزئه؟ فبعضهم قال يجزئه، وبعضهم قال لا يجزئه، وبعضهم قال يجزئه إذا أمر يده، يعني لو صب الماء بدل ما يمسح رأسه صب الماء وأمر يده أجزأه. هذه ثلاثة أوجه في المذهب. قال مسح الرأس كله، وهناك رواية عن الإمام أحمد أكثره، يعني يكتفى بأكثره، بمسح أكثره فهو كافي. قال ومنه الأذنان لقوله تعالى وامسحوا برؤوسكم. طبعا استدلوا على أنه يجب مسح الرأس كله بهذه الآية وامسحوا برؤوسكم، وقالوا الباء هنا للإلصاق والاستيعاب، يعني استوعبوا مسح الرأس كله ولا تكتفوا ببعضه. ثم قال وقوله الأذنان من الرأس. وهل الأذنان من الرأس؟ هذه أيضا مسألة فيها روايتان في المذهب، ذكرنا المعتمد أنها من الرأس، والرواية الثانية أنها ليست من الرأس، وبنوا عليها حكم مسح الأذنين. فالمعتمد في المذهب يوجبون ذلك، وهناك رواية في المذهب بالاستحباب، وقالوا أنها هي الأشهر عند المتقدمين الاستحباب، ورواية الوجوب هي المعتمد عند المتأخرين. ما هو حد الرأس؟ قالوا من المقدم بحيث لا يسمى وجها، ومن المؤخر بحيث لا يسمى قفا. حده من مقدمة الإنسان بحيث لا يسمى وجها، يعني لا يقال هذا وجه، يقال هذا رأس، ومن المؤخر بحيث لا يسمى قفا. تفضل. والرابع غسل الرجلين مع الكعبين لقوله تعالى وأرجلكم إلى الكعبين. نعم، هذا الفرض الرابع وهو غسل الرجلين. قال مع الكعبين، والكلام فيه كالكلام في غسل اليدين مع المرفقين، ولكن استدل على ذلك بقوله تعالى وأرجلكم إلى الكعبين بالنصب، ويستدل من السنة بالحديث المشهور ويل للأعقاب من النار. والإجماع أجمع الصحابة على هذا، الإجماع نقل على هذه المسألة إجماع الصحابة رضي الله عنهم. الكعبان قالوا هما العظمان الناتئان من جانبي القدم، من جانبي القدم. وقال ابن كثير رحمه الله خالف الرافضة في مسألة القدم في 3 مسائل.
قالوا بالمسح بدل الغسل، وقالوا بمسح نصف القدم، ولم يروا المسح على الخفين. نعم. والخامس الترتيب على ما ذكر الله تعالى، لأن الله تعالى أدخل الممسوح بين الموصولات، ولا نعلم لهذا فائدة غير الترتيب، والآية سيقت لبيان الوجوب. والنبي صلى الله عليه وسلم رتب الوضوء وقال: هذا وضوء لا يقبل الله الصلاة إلا به. فلو بدأ بشيء من الأعضاء قبل غسل الوجه لم يحسب له، وإن توضأ منكسا 4 مرات صح وضوءه إن قرب الزمن، ولو غسلها جميعا دفعة واحدة لم يحسب له غير الوجه، وإن انغمس ناويا في ماء وخرج مرتبا أجزأه، وإلا فلا. نعم. هذا الفرض الخامس وهو الترتيب. واستدل المصنف رحمه الله له ب3 أدلة. الدليل الأول قال أن الله تعالى أدخل الممسوح بين المغسولات، ولا نعلم لهذا فائدة غير الترتيب. والدليل الثاني من قوله: والآية سيقت لبيان الواجب. وذكرنا قبل قليل أن المجمل يأخذ حكم المبين. والدليل الثالث قالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم رتب الوضوء وقال: هذا وضوء لا يقبل الله الصلاة إلا به. وهذا الحديث فيه مقال في سنده، ولكن يمكن أن يستدل له بما ثبت في الصحيح: من توضأ نحو وضوء هذا. واستدلوا أيضا بعموم حديث النبي صلى الله عليه وسلم: ابدأوا بما بدأ الله به. وهذا في موضع في الحج وليس هنا، لكن بالقياس. ومسألة القياس في العبادات يعني سائغة في مواضع، لا يقاس في أصل العبادة، ولكن يقاس في أوجه الشبه ونحوها. يعني لا نقيس في أصل العبادة بمعنى أن نوجب عبادة ليست واجبة، ولكن يمكن أن يقاس في فروع المسائل. والدليل الخامس قالوا أن كل من حكى وضوء النبي صلى الله عليه وسلم حكاه مرتبا. طبعا اختلفوا هذا في المذهب. رواية أخرى تقول بعدم الترتيب، بعضهم ذكر هذا موافقة للحنفية والمالكية أنه ليس بواجب وليس بفرض. والترتيب نوعان: ترتيب بين الأعضاء وترتيب في العضو نفسه. فالذي هو فرض وواجب الترتيب بين الأعضاء، بمعنى أن يبدأ الإنسان بغسل الوجه ثم باليدين ثم يمسح الرأس ثم الرجلين. لكن ما حكم الترتيب في العضو الواحد؟ يبدأ باليمنى قبل اليسرى، ويبدأ مثلا بالمضمضة والاستنشاق قبل غسل الوجه. مستحب. نعم. فلو عكس بدأ باليسرى قبل اليمنى أجزاءه وصح. نعم. ولذلك تذكرون في الدرس الماضي لما ذكرنا سنن الوضوء ذكرنا منها التيامن، وذكرنا البداءة بمضمضة واستنشاق، فدل على أن نعتبر هذا مستحب وليس بواجب. ولذلك رواية اللي ذكرناها، الرواية بأن الترتيب ليس بواجب، نقلها أبو الخطاب وابن عقيل وهم من فقهاء الحنابلة، وردها ابن قدامة في المغني، وقال ليس فيها عن الإمام أحمد إلا القول بالوجوب. ولذلك اعتبرت هذه وجه، والوجه هو الذي يقول به الأصحاب وليس رواية عن الإمام أحمد رحمه الله. طبعا ولا هذا في حديث سبق. طيب، الترتيب والموالاة شرطان في الوضوء دون الغسل على الصحيح في المذهب. يعني الترتيب والموالاة هما شرطان هما فرضان في الوضوء دون الغسل. قال هنا: فلو بدأ بشيء من الأعضاء قبل غسل الوجه لم يحسب له. هذه مسائل رتبها المصنف رحمه الله على مسألة الترتيب، يعني فرعها على مسألة فرض الترتيب. قال: لو بدأ بشيء من الأعضاء قبل غسل الوجه لم يحسب له. هذا ظاهر، لو قدم مسح الرأس على غسل الوجه لا يحسب له. ثم قال: وإن توضأ منكسا أو منكسا 4 مرات صح وضوءه إن قرب الزمن. إن توضأ بالتنكيس 4 مرات، يعني يبدأ من القدم وينتهي إلى الوجه المرة الأولى والثانية والثالثة والرابعة. قال: صح وضوءه. لماذا؟ أحسنت، لأنه في كل مرة سيكون هناك عضو من الأعضاء وقع مرتبا: الوجه ثم اليدان ثم مسح الرأس ثم الرجل. قال: إن قرب الزمن. قالوا: فإذا لم يكن هناك قرب في الزمن فلا.
لأنهم يشترطون أو يعتبرون من الفروض الموالاة. ثم قال في المسألة الثالثة: ولو غسلها جميعا دفعة واحدة لم يحسب له غير الوجه. قالوا: كمن وقف في مجرى شلال أو في بركة ونحوه فلا يحسب له غير الوجه. لماذا؟ لأنه لم يتحقق له إيش؟ أيوة الترتيب، نعم. ولذلك جاء بالمسألة الرابعة تخالفها: وإن انغمس ناويا في ماء وخرج مرتبا أجزأه وإلا فلا. يقول: لو انغمس في ماء ناويا، وهذا القيد الأول، وخرج مرتبا، ذكر قيدين: أن يكون ناويا وأن يخرج مرتبا أعضاءه، بمعنى يخرج رأسه ثم اليدين وهكذا، بحيث أنه يرتب وجهه أولا ثم يديه وهكذا، فإنه يجزئه. قال: وإلا فلا. طبعا مرتبا ومرتبا تضبط هكذا وهكذا. تفضل. ذكرنا 3 أوجه عند الفقهاء الحنابلة، وهنا وقع خلاف في المسألة هذه اللي ذكرتها قبل قليل: أيهما المعتمد في المذهب؟ هل هو لو أنه صب الماء على رأسه أجزاءه ولا لابد أن يمسحه؟ طبعا هنا خلاف وقع بين الإقناع والمنتهى، ورجح جمع من المتأخرين المهتمين بمذهب الحنابلة أنه يجزئه حتى ولو لم يمر يده بالمسح. نعم. تفضل. كيف سيخرج وهنا يريد أن يخرج رأسه بيخرج، يجتهد على مذهب الحنابلة، يجتهد أن يخرج وجهه قبل. نعم. والسادس الموالاة، لأنه صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يصلي وفي ظهر قدمه لمعة قدر الدرهم لم يصبها الماء فأمره أن يعيد الوضوء، رواه أحمد وغيره. وهي أي الموالاة أن لا يؤخر غسل عضو حتى ينشف الذي قبله بزمن معتدل أو قدره من غيره، ولا يضر إن جف الاشتغال بسنة كتخليل وإسباغ أو إزالة وسوسة أو وسخ، ويضر الاشتغال بتحصيل ماء أو إسراف أو نجاسة أو وسخ بغير طهارة. طيب، هذا الفرض السادس وهو الموالاة، وبين ضابطه ألا يؤخر غسل عضو حتى ينشف الذي قبله بزمن معتدل. طيب، ما هو دليلها؟ الدليل على الموالاة: قالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ مواليا، ولم ينقل عنه أنه صلى الله عليه وسلم فرق بين الأعضاء. وثانيا أن الوضوء عبادة واحدة، والعبادة الواحدة لا بد فيها من الموالاة. وهناك رواية أخرى عن الإمام أحمد وفاقا لأبي حنيفة والشافعي بعدم اعتبار الموالاة. قال هنا في ضبطها بزمن معتدل أو قدره، الضمير يعود إلى ماذا؟ الزمن المعتدل، من غيره، غير إيش؟ غير المعتدل. نعم، غير المعتدل. قالوا كالزمن الزمن الحار والبارد. طبعا هناك رواية في ضبط الموالاة قالوا يكتفى فيها بطول المكث عرفا. هذا الضابط الأول، أن لا يؤخر غسل عضو حتى ينشف الذي قبله بزمن معتدل. قالوا الضابط الثاني هو أنه يعتبر فيها مطلق المكث، ويرجع في ذلك إلى العرف. ولكن الزركشي والمرداوي قالوا العرف هنا ضبط بهذا الضابط. العرف لما صار مشكل ضبطناه بإيش؟ بهذا اللي ذكرناه، أن لا يؤخر غسل عضو حتى ينشف الذي قبله. وهذا في مسائل كثيرة، يعني أحيانا يصير العرف مشكل فيرجع فيه إلى ضابط، يعني مثل من قالوا بالعرف في مسافة القصر ونحوه. بعضهم قال لا، الضابط فيه المدة هي إحدى المحددات، وأيضا من المحددات أخذ المتاع والزاد ونحوه، فذكروا مجموعة من المحددات تضبط مسألة العرف حتى لا يبقى العرف عائما غير مستقر. قال هنا ولا يضر إن جف لاشتغال بسنة كتخليل وإسباغ. يقول لا يضر في الموالاة، يعني لا يؤثر في حكم الموالاة لو كان حصل الجفاف بسبب اشتغاله بسنة، مثل قالوا كان يخلل لحيته فلما وصل إلى غسل يديه نشف وجهه. قال وإسباغ، المقصود هنا الإكثار من غير إسراف، يعني أن يحصل الإسباغ المقصود شرعا. وإزالة وسوسة، ما معنى إزالة وسوسة؟
أيوة، لو غسل يديه إلى المرفقين ثم مسح رأسه ثم شك هل غسل يديه أو لا، فيرجع إليهما، فهذا الشك يعني يزيل به وسوسة وقعت له أثناء وضوئه، أو وسخ في أعضاء الوضوء، وهذا نقيده الوسخ هنا أن يكون في أعضاء الوضوء. قال ويضر، يعني ذكر مجموعة من الأشياء لا تضره في حكم الموالاة. وما الذي يضره؟ قال يضره الاشتغال بتحصيل ماء أو إسراف أو نجاسة أو وسخ لغير طهارة. الاشتغال بتحصيل ماء يعني بدأ يتوضأ ولما وصل إلى مسح رأسه انتهى الماء الذي معه فترك الوضوء وذهب يبحث عن الماء. قال يضره ولا ما يضره؟ يضره، يعني يؤثر في حكم الموالاة. يضره يعني يؤثر في حكم الموالاة، بمعنى أن الموالاة هنا انقطعت، من الواجب عليه؟ الإعادة، يبدأ من جديد. أو إسراف، إسراف معناه أنه لما وصل إلى مسح الرأس بدل ما يمسح رأسه اشتغل مثلا بالماء، صب الماء، هذا معنى الإسراف، فهذا يضره أيضا. أو نجاسة أو وسخ على غير أعضاء الوضوء، فإذا اشتغل بإزالة النجاسة أو الوسخ الذي ليس في محل أعضاء الوضوء فهذا يضره. طبعا بعضهم فرق، قالوا لماذا أنتم قلتم في اشتغاله بتحصيل الماء أنه يضره، ولما جئتم إلى إزالة الوسوسة والوسخ والإسباغ في أعضاء الوضوء قلتم لا يضره؟ أيوة أحسنت، قالوا لأن تحصيل الماء مطلوب منه إحضاره قبل أن يبدأ في الوضوء، أما هذه فهي من ما يجب في الوضوء اللي هي إزالة الوسخ ونحوه. تفضل. وسبب وجوب الوضوء الحدث ويحل جميع البدن كجنابه. قال وسبب وجوب الوضوء الحدث، يعني أن السبب الموجب للطهارة الحدث. وهناك أوجه في المذهب قالوا لا، السبب هو أن إرادة الصلاة، يعني بعضهم قال أنه إذا أراد الصلاة، وقيل إذا دخل الوقت وكان محدثا. يعني هنا ما هو سبب وجوب الوضوء؟ هل هو الحدث ذاته، أم إذا دخل الوقت وكان محدثا يعني دخول الوقت، أم إذا أراد الصلاة؟ فالمذهب يقول وسبب وجوب الوضوء الحدث. قال ويحل يعني الحدث جميع البدن كجنابه، يعني يحل الحدث في جميع البدن. طيب وش اللي يترتب على هذا إذا قلنا أن الحدث يحل في جميع البدن؟ أيوة، لو أنه مثلا قالوا لو أنه غسل وجهه ويديه ومسح رأسه وبعد ذلك أراد أن يتناول مصحفا، هل يصح له؟ لا، يقولون الآن الوضوء هذا الآن الحدث في جميع البدن، لا يزول الحدث هذا إلا باكتمال الطهارة. قالوا حتى لو تناول المصحف بعضو من غير أعضاء الوضوء، يعني مثلا تناوله بكتفه أو يعني قبض عليه هكذا ونحوه، فإن هذا لا يصح. والنية لغة القصد ومحلها القلب، فلا يضر سبق لسانه بغير قصده ويخلصها لله تعالى. شرط هو لغة العلامة، واصطلاحا ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم لذاته، لطهارة الحدث كلها لحديث إنما الأعمال لطهارة الحدث كلها لحديث إنما الأعمال بالنيات، فلا يصح وضوء وغسل وتيمم ولو مستحبات إلا بها. فينوي رفع الحدث أو يقصد الطهارة لما لا يباح إلا بها، أي بالطهارة، كالصلاة والطواف ومس المصحف، لأن ذلك يستلزم رفع الحدث. فإن نوى طهارة أو وضوءا وأطلق أو غسل أعضاءه ليزيل عنها النجاسة أو ليعلم غيره أو للتبرد لم يجزئه. وإن نوى صلاة معينة لا غيرها ارتفع مطلقا. وينوي من حدثه دائم استباحة الصلاة ويرتفع حدثه ولا يحتاج إلى تعيين النية للفرض، فلو نوى رفع الحدث لم يرتفع في الأقيس قاله في المبدع، ويستحب نطقه بالنية سرا. طيب هذا الكلام الآن في النية. قال وهي لغة القصد ومحلها القلب، فلا يضر سبق لسانه بغير قصده ويخلصها لله تعالى. لماذا قال فلا يضر سبق لسانه بغير قصده؟ لماذا أتى بهذه الجملة؟
ها؟ لا، لأنهم هم بعد شوي بيقولون أنه يستحب نطقه بها سرا، فهذه المسألة متفرعة عن تلك. الحنابلة عندهم طبعا هذه إذا أتيناها بينا المراد بها وما هو القول فيها، لكن عند الحنابلة كما قرره هنا أنه يستحب نطقه بالنية سرا. نعم. والوجه الثاني الذي صححه كثير من فقهاء الحنابلة أنه لا ينطق بها. طبعا النطق معناه أن يمرها على لسانه سرا، مثل الآن لو قرأت في صلاة سرية هم يقصدون هذا. كيف؟ إيه اللي هنا فلا يضر سبق لسانه. أيوه نعم، فلا يضر سبق لسانه بغير قصده. نعم أحسنت. قال ويخلصها لله تعالى. طبعا يقولون النية هنا الكلام عليها من جهتين، نية المعمول له ونية العمل. نية المعمول له المقصود بالإخلاص لله عز وجل، ونية العمل الذي يسمونه مقاصد النية. لماذا نحتاج إلى النية؟ قالوا لتمييز العبادات عن العادات وتمييز رتب العبادات. ولذلك بعضهم نظم مسائل النية في بيت من الشعر، قال حقيقة حكم محل وزمن كيفية شرط ومقصود حسن. يعني هذه 7 مسائل في النية. قالوا حقيقتها قصد الشيء مقترنا بفعله، وحكمها الوجوب، وشرطها القلب، وزمنها في أول الواجبات، وكيفيتها مختلفة بحسب العبادة، وشرطها إسلام الناوي وتمييزه وعلمه بالمنوي وعدم إتيانه بالمنافي، ومقصودها أحد أمرين: تمييز العبادات عن العادات وتمييز رتب العبادات. قال هنا بعد أن عرف الشرط لغة العلامة واصطلاحا، هذا تعريف معلوم، ما يلزم من عدمه العدم، هذا يخرج المانع، ولا يلزم من وجوده وجود، هذا يخرج السبب والمانع أيضا. قال لطهارة الحدث كلها. إيش المقصود بالحدث كلها؟ أنواع الطهارة 3 اللي هي الوضوء والغسل والتيمم، وذكرها بعد قليل. قال لحديث إنما الأعمال بالنيات فلا يصح وضوء وغسل وتيمم ولو مستحبات إلا بها. طيب هل يستثنى من هذا شيء؟ هل فقهاء الحنابلة استثنوا من هذا الأمر شيء؟ ها؟ أحسنت. استثني إزالة النجاسة، فليست النية بشرط فيها. واستثنوا مسألتين يعني غيرها ولم يذكرها المصنف في الروضة، وذكرت في بعض المتون المختصرة كالأخصر، وهي غسل كتابية بعد حيض أو نفاس، والمسلمة الممتنعة من غسل لحيض أو نفاس فتغسل قهرا ولا يلزم حصول النية منها. الكتابية تعرف أنها كافرة، فالنية منها غير معتبرة، فلذلك يجوز نكاحها. نعم، ما الذي يترتب على ذلك؟ إجبارها على الاغتسال. وكذلك لو كانت المسلمة امتنعت عن الغسل من الحيض والنفاس لحل وطن فيجبرها زوجها على الاغتسال، ولا يضر لو لم تتحقق النية منها. فهذه 3 مسائل ذكروها: إزالة الخبث لإزالة النجاسة لا تشترط لها النية، وغسل كتابية، وغسل مسلمة ممتنعة يعني امتنعت عن الغسل فتغسل قهرا. قال هنا فينوي رفع الحدث. إيش معنى ينوي رفع الحدث؟ في الصورة أو المثال ينوي رفع الحدث، لأن ذكر المصنف هنا حالات النية المجزئة وحالات النية غير المجزئة. طبعا ذكر هو، وفي هذا المسألة تجد عدم ترتيب، يعني لأنه سيذكر الآن جملة من المسائل ثم يدخل عليها البهوتي بعض المسائل ثم يعود إلى مسائل ذكرها صاحب الزاد. فهنا جملة المسائل التي النية مجزئة فيها 6 صور، والنية غير مجزئة ذكر المصنف 4 صور، يعني 6 صور النية تعتبر مجزئة فيها، و4 صور النية غير مجزئة فيها. ذكر الصورة الأولى مما تجزئ النية فيها، قال ينوي رفع الحدث. إيش يعني ينوي رفع الحدث؟ يعني يعينه، يعني يعين رفع الحدث، كمن قضى حاجته فتكون النية رفع الحدث الذي حصل بسبب قضاء الحاجة،
أو رفع الحدث الحاصل بسبب النوم، أو رفع الحدث الحاصل بسبب أكل لحم الإبل، هذا معنى رفع الحدث. قال أو يقصد الطهارة لما لا يباح إلا بها، أي بالطهارة كالصلاة والطواف ومس المصحف. النية الأولى نوى رفع الحدث، والنية الثانية ينوي فعل يشترط في هذا الفعل الطهارة، ينوي صلاة، ينوي طواف، ينوي مس المصحف. اتضح المقصود هنا حتى نفهم مقصود المصنف هنا. طبعا هذا التفريعات بناء على تقرير المذهب في مسائل النية، وبعضهم يقول لا، أصلا كل الإنسان يقوم من بيته مثلا يذهب إلى الغسالة، هذه النية حصلت وكفت. لكن نحن الآن نريد أن نفهم عبارات المصنف. فينوي رفع الحدث، عرفنا المقصود برفع الحدث، يعني تتجه النية إلى رفع الحدث الذي حصل بسبب قضاء حاجة أو بسبب نوم أو بسبب أكل لحم إبل. الثاني يقصد الطهارة لما لا يباح إلا بها، يعني ينوي أن يفعل فعلا يشترط له الطهارة كالصلاة وكالطواف وكمس المصحف. قال فإن نوى، الآن بعد أن ذكر المصنف صورتين من صور النية المجزئة، انتقل في الروض يذكر صور ما هي مجزئة. قال فإن نوى طهارة أو وضوءا وأطلق، هذه الصورة الأولى لم يجزئه، يعني نوى طهارة أو وضوءا وأطلق، يعني لم يعين هل الطهارة هذه لأجل أن يصلي، هل هي لأجل أن يرفع الحدث، هل هي لأجل أن يطوف. ما دامت مطلقة كذا قالوا لا تجزئ، مع أن الحنابلة قالوا لو نوى صلاة وأطلق صحت، ولو نوى حجا وأطلق صح، ولو نوى صوما وأطلق صح. لماذا لما جاءوا في الوضوء قالوا لا؟ قد يكون نوى أقل، قد يكون حدث أقل. لا، في سبب جوهري هنا. قالوا الوضوء عبادة مقصودة لغيرها، يعني نحن نحصلها لأجل غيرها بخلاف تلك العبادات. فما دامت عبادة مقصودة لغيرها فلا بد فيها من تعيين النية وعدم الإطلاق. يصح الإطلاق في الصيام، في الصلاة، في الحج، نعم، لكن في الطهارة لا، لأنها مقصودة لغيرها، يعني الطهارة مقصودة لأجل أن تصلي. قال فإن نوى طهارة أو وضوءا وأطلق، يعني لم يجزئه. أو غسل أعضاءه ليزيل عنها النجاسة، يعني لو كان مثلا قالوا في وجهه نجاسة فغسل وجهه ثم قال خلاص ما دام غسلت وجهي خلني أكمل، قالوا لا، هذا ما يجزئ. قالوا أو ليعلم غيره، يعني توضأ حتى يعلم غيره، لم يجزئه. أو للتبرد والتنظف، لم يجزئه، لأنه لم يأتي بالنية في هذه الصور كلها على تمامها أو على مطلوبها الشرعي. طيب لو حصلت هذه النية خاصة في التعلم والتبرد والتنظف تبعا يجزئ؟ يجزئ، نعم، هذا يجزئ. ثم قال وإن نوى صلاة معينة لا غيرها ارتفع مطلقا. هذه الصورة الثالثة من صور النية المجزئة. إن نوى صلاة معينة لا غيرها ارتفع مطلقا، يعني نوى الوضوء ليصلي المغرب فيرتفع حدثه ويصلي العشاء، ولو أراد أن يوتر ولا زال على طهارة يوتر، وهكذا. هذا معنى هذه العبارة، وإن نوى صلاة معينة لا غيرها ارتفع مطلقا، يعني ما دام حدثه ارتفع فإنه يجوز أن يصلي هذه الصلاة التي وقعت النية لها ويصلي غيرها. اللي هي وأطلق، اي نعم، ايوه، يعني ما طرأ على باله انه يرفع حدث ولا يصلي ولا يمس مصحف ولا يطوف، معناه انه ما طرأ على باله شيء محدد، قالوا هذا ما يجزئه. لا، أراد رفع الحدث مجزئة، تروح للأولى. الآن الصورة المجزئة الأولى رفع الحدث، والثانية أن يقصد طهارة لا يجوز أداؤها إلا بعبادة لا يجوز أداؤها إلا بطهارة. والصورة الثالثة اللي ذكرها هنا إن نوى صلاة معينة لا غيرها ارتفع مطلقا. قال وينوي من حدثه دائم استباحة الصلاة. من حدثه دائم، تفضل. إذا نوى الطواف فحسب يكفي أن يصلي. إذا نوى الطواف نعم يكفي.
قال وينوي من حدثه دائم استباحة الصلاة ويرتفع حدثه ولا يحتاج إلى تعيين النية للفرض. من حدثه دائم قالوا كالمستحاضة ومن به سلس ونحوه، هذا كيف تكون نيته؟ قال ينوي استباحة الصلاة، يعني ما ينوي رفع الحدث. ليش؟ حدث ما يرتفع، حدثه مستمر، فقالوا ينوي استباحة الصلاة ويرتفع حدثه ولا يحتاج إلى تعيين النية للفرض، لا يحتاج أن يعين نية الفرض. قالوا لأنه هو على المقتضى القواعد والأدلة أنه يلزمه الوضوء لكل صلاة، فلذلك لو نوى نية الفرض ما صار لها يعني أثر، لم تؤثر. فلو نوى رفع الحدث لم يرتفع في الأقيس، قاله في المبدع. ثم قال ويستحب نطقه بالنية سرا، وهذه المسألة تكلمنا عنها قبل قليل، أنهم يستحبون أن ينطق بالنية سرا. وفي الإقناع يقول والتلفظ بها وبما نواه هنا وفي سائر العبادات بدعة، واستحبه سرا مع القلب كثير من المتأخرين، ومنصوص أحمد وجمع المحققين خلافه إلا في الإحرام. هذا يقوله في كتاب الإقناع الحجامي رحمه الله، وهو صاحب الزاد. تفضل شيخ. تتمة: يشترط لوضوء وغسل أيضا إسلام وعقل وتمييز وطهورية ماء وإباحته وإزالة ما يمنع وصوله وانقطاع موجب، ولوضوء فراغ واستنجاء واستجمار ودخول وقت على من حدثه دائم لفرضه. طبعا هذه 10 شروط، 10 لا بد منها في الوضوء و8 منها في الغسل. قال يشترط لوضوء وغسل أيضا. طبعا الشرط الأول ذكرنا سابقا اللي هو للكلام قبل شيء في كله النية. الشرط الثاني الإسلام، والشرط الثالث العقل، وهذه شروط واضحة وظاهرة. والشرط الرابع التمييز، واختلفوا في ضبط التمييز، هل يضبط بالحد ولا يضبط كما قالوا يعني هل يضبط حدا ولا يضبط عمرا. فقال ضبطه بعضهم بالحد بالتعريف، قالوا هو من يفهم الجواب ويحسن رد الخطاب، أو من يفهم الخطاب ويرد الجواب. وضبطه بعضهم بالسن، فقالوا هو من وصل 7 سنين أو من أكمل 7 سنين. وطهورية ماء، هذا الشرط الخامس، أن يكون الماء طهورا، فلذلك لو كان طاهرا فلا يصح. قال وإباحته الماء، نعم هذا شرط احترازا من المغصوب. وذكروا أمثلة أخرى على الماء غير المباح في المذهب، قالوا منها أيضا ما عقده فاسد، يعني لو اشتريت ماء بعقد فاسد فإنه لا يصح. ومثله الموقوف على الشرب، يعني لو كان في ماء موقوف على الشرب لم يصح لك أن تتوضأ من هذا الماء الموقوف على الشرب، لأن وقفه يحدد مصرفه أو مصرفه، فمصرفه يكون الشرب فقط. أيوة أحسنت. وغير بئر الناقة هذه أيضا من الأشياء التي لا تباح. قال وإزالة ما يمنع وصوله إلى البشرة، قالوا كالدهن ونحوه، الطين والعجين. قالوا الحنة ما حكمه؟ نصوص الإمام أحمد أنه إن كان خضابا فإنه لا بد من إزالته، وأما إن كان لونا فقط، طبعا تعرفون الحنة لا بد يخضب ثم يشيلونه ثم يصير اللون، فوقت الخضاب يعتبر عازل، وأما إذا أصبح لونا فإنه غير مؤثر. قال وانقطاع موجب، انقطاع موجب قالوا فلا يصح الوضوء مع استمرار البول أو مع سيلان الدم ونحوه، فلا بد أن ينقطع موجب الحدث هذا حتى تتوضأ. قال ولوضوء، يعني هذه الشروط 8 تشترط في إيش؟ بس في الوضوء والغسل، هي 8 تشترط في الوضوء والغسل، نزيد عليها في الوضوء شرطين: فراغ استنجاء واستجمار. فراغ استنجاء أو استجمار، لأن مر بنا في مسألة في باب الاستجمار أنه لا يصح قبله وضوء ولا تيمم. قال ودخول وقت على من حدثه دائم لفرضه، وهو من ذكرناه قبل قليل من لديه سلس بول أو المستحاضة، فلا بد يعني يشترط لصحة وضوئه أن لا يتوضأ حتى يدخل الوقت، فإذا دخل الوقت توضأ، وفي الوقت نفسه يصلي، ثم إذا انتهى هذا الوقت ودخل الوقت الآخر، يعني لو انتهى وقت الظهر
ودخل وقت العصر لا يجوز أن يصلي صلاة العصر بوضوء صلاة الظهر، بل لابد أن يتوضأ وضوءا جديدا. نعم. فإن نوى ما تسن له الطهارة كقراءة قرآن وذكر وأذان ونوم وغضب ارتفع حدثه، أو نوى تجديدا مسنونا بأن صلى بالوضوء الذي قبله ناسيا حدثه ارتفع حدثه لأنه نوى طهارة شرعية. وإن نوى من عليه جنابة غسلا مسنونا كغسل الجمعة قال في الوجيز ناسيا أجزأ عن واجب كما مر في من نوى التجديد، وكذا عكسه أي إن نوى واجبا أجزأ عن المسنون، وإن نواهما حصلا، والأفضل أن يغتسل للواجب ثم للمسنون كاملا. نعم، هذه المسائل اللي ذكرت لكم قبل قليل أنها لها صلة بالنية، والبهوتي رحمه الله اجتزأ الكلام في النية بذكر شروط تتمة الشروط. نعم، ولو أنه أخرها إلى بعد الكلام في النية لكان الترتيب أولى. هذه قال ودخول وقت، هذا انتهينا منه. قال فإن نوى ما تسن له الطهارة كقراءة قرآن، هذه الصورة الرابعة من صور النية المجزئة. احنا ذكرنا هناك نوى رفع الحدث، نوى فعلا لابد فيه من الطهارة، نوى صلاة معينة. هنا الصورة الرابعة نوى ما تسن له الطهارة، ما هو ما تجب له الطهارة، ما تسن كقراءة قرآن. ذكر الآن أشياء تسن لها الطهارة، قراءة قرآن، والمقصود قراءة قرآن عن ظهر قلب، يعني ليس بمس المصحف، وذكر وأذان ونوم وغضب. المصنف هنا البهوتي ذكر 5 صور مما تسن له الطهارة: الطهارة لقراءة القرآن، والطهارة للذكر، والطهارة عند الغضب وعند النوم وعند الأذان. طبعا الدليل على الطهارة لقراءة القرآن قالوا أنه صلى الله عليه وسلم توضأ ثم قرأ شيئا من القرآن ثم قال هكذا لمن ليس بجنب، وهذا الحديث أيضا في سنده مقال. أما الطهارة للذكر ففي الصحيحين أنه صلى الله عليه وسلم دعا بوضوء فتوضأ ثم رفع يديه وقال اللهم اغفر لعبيد أبي عامر، وأظن هذا في قصة غزوة حنين أو كذا. وأما عند الغضب فدليله حديث إذا غضب أحدكم فليتوضأ، وعند النوم دليله حديث إذا أخذت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة، وعند الأذان حديث لا يؤذن إلا متوضئ، وفي سنده أيضا مقال. وهناك صور أخرى في المذهب يسن لها الوضوء، قالوا فعل نسك من مناسك الحج، ودخول مسجد، وتدريس علم، ورفع شك، وأكل، وغيرها. ذكروا صورا مما يسن له الوضوء. المقصود هنا أن المصنف قال إذا نوى ما تسن له الطهارة ارتفع حدثه، يعني هو الآن توضأ لأجل إيش؟ أن يذكر الله أو أن يدرس العلم، فهل يرتفع حدثه؟ قالوا نعم يرتفع حدثه. هذه الصورة الرابعة. الصورة الخامسة ذكرها هنا بقوله أو نوى تجديدا مسنونا بأن صلى بالوضوء الذي قبله ناسيا حدثه ارتفع حدثه لأنه نوى طهارة شرعية. من يعطينا مثال على هذه الصورة؟ قال نوى تجديدا مسنونا بأن صلى بالوضوء الذي قبله ناسيا حدثه ارتفع حدثه لأنه نوى طهارة شرعية. تفضل يا شيخ. نسي. أحسنت. نعم هذه هي، يعني زي ما ذكر الشيخ صلى المغرب ثم وقع منه حدث بعد صلاة المغرب، ولما جاء إلى صلاة العشاء يريد أن يصلي العشاء أراد أن يجدد ناسيا أنه أحدث، فالذي في ذهنه أن هذا الوضوء وضوء تجديد. هذا معنى قوله نوى تجديدا مسنونا بأن صلى. ليش قال بأن صلى بالوضوء الذي قبله؟ لأنهم على المذهب يرون أنه لا يجزئك التجديد إلا إذا فعلت بهذا الوضوء السابق أو بالوضوء الذي جدد، إلا أن تفعل به عبادة كالصلاة ونحوها. ولذلك شيخ الإسلام ابن تيمية يرى أن التجديد بعد التجديد دون أن تفعل بالوضوء السابق عبادة بدعة، يرى أنه بدعة. قال بأن صلى بالوضوء الذي قبله. قبل إيش؟ أيوة.
قبل وضوء الذي جدده، ناسيا حدثه ارتفع حدثه لأنه نوى طهارة شرعية. طيب، عبارة ناسيا حدثه هل تعود على هذه الجملة نوى تجديدا مسنونا، ولا تعود على هذه والتي قبلها فإن نوى ما تسن له الطهارة؟ بعض الشراح قالوا عبارة ناسيا حدثه تعود على الاثنين، على إذا نوى ما تسن له الطهارة وعلى جملة إن نوى تجديدا مسنونا. ولكن بعض الشراح المتأخرين قالوا لا، إنما تعود على الجملة الأخيرة إن نوى تجديدا مسنونا، ولا تعود على التي قبلها. والحقيقة أن كونها تعود على الاثنتين قريب، لأن سيذكر بعد قليل ناسيا أيضا في المسألة التي تلي سيذكر ضبطها بلفظ ناسيا، وهذه هي التي سنقرأها الآن. قال: وإن نوى من عليه جنابة غسلا مسنونا كغسل الجمعة، قال في الوجيز ناسيا. فتجد أنهم هنا اعتبروا النسيان، فكانهم اعتبروا في الصور الثلاث كلها، في من نوى ما تسن له الطهارة أو في من نوى تجديدا مسنونا، وفي هذه المسألة. هذه ما صورتها؟ وإن نوى من عليه جنابة غسلا مسنونا كغسل الجمعة. طبعا غسل الجمعة المذهب أنه مسنون، أجزأ عن واجب. يعني لو نوى أن يغتسل للجمعة وكان عليه جنابة فنيته لغسل الجمعة كافية ويرتفع حدثه بذلك. واضح؟ هذا معنى وإن نوى من عليه جنابة غسلا مسنونا كغسل الجمعة. لكن قيده في الوجيز، اللي هو طبعا الوجيز كتاب من كتب الحنابلة الحسين الدجيلي، قال ناسيا الجنابة أجزأ عن واجب كما مر في من نوى التجديد. وكذا عكسه، وكذا عكسه يعني إن نوى واجبا أجزأ عن مسنون، وهذا ظاهر. وإن نواهما حصلا، والأفضل أن يغتسل للواجب ثم للمسنون كاملا. الآن ذكر 4 صور. قال الصورة الأكمل والأفضل أن يغتسل غسل مستقل للواجب، يعني مثلا للجنابة، وغسلا آخر للمستحب. الصورة الثانية أن يغتسل غسلا واحدا وينوي رفع الجنابة وينوي الجمعة، غسل الجمعة، ولذلك قال حصل. الصورة الثالثة أن ينوي رفع الحدث اللي هو الجنابة ويدخل تبعا ايش؟ غسل الجمعة. والصورة الرابعة أن ينوي غسل الجمعة ويجزئه عن غسل الجنابة. هذه الصور التي ذكرها هنا. تفضل. ايوه، ذكر هنا أنه لا بد أن يكون ناسيا، قال في الوجيز ناسيا، وذكر اتيان البهوتي بها هنا تقريرا لها. ولذلك ذكرت لكم أن بعضهم يقول الصور الثلاث لابد فيها من النسيان. وإن اجتمعت أحداث متنوعة ولا متفرقة توجب وضوءا أو غسلا فنوى بطهارته أحدها لا على أن لا يرتفع غيره يرتفع سائرها أي باقيها، لأن الأحداث تتداخل، فإذا ارتفع البعض ارتفع الكل. يقول إن اجتمعت أحداث متنوعة، يعني مثل لو بال أكرمكم الله وأكل لحم إبل ونام، هذه أحداث متنوعة توجب وضوءا أو غسلا، فنوى بطهارته أحدها، نوى بطهارته ارتفاع أحد هذه الأحداث، مثل ارتفاع حدث النوم. قال لا على أن لا يرتفع غيره، يعني يقيده بشرط أن لا يكون دار بذهنه وفي خلده أن لا يرتفع إلا هذا الحدث. طبعا هل هذا يحصل؟ قالوا هذا في الواقع ما يحصل إلا نادر، يعني واحد يقيد ما يرتفع إلا حدث واحد. لكن هذه صورة المسألة، ارتفع سائرها يعني باقيها. قال لأن الأحداث تتداخل، فإذا ارتفع البعض ارتفع الكل. نعم. ويجب الاتيان بها أي بالنية عند أول واجبات الطهارة وهو التسمية، فلو فعل شيئا من الواجبات قبل النية لم يعتد به. ويجوز تقديمها بزمن يسير كالصلاة ولا يبطلها عمل يسير. وتسن النية عند أول مسنوناتها أي مسنونات الطهارة كغسل اليدين في أول الوضوء، وإن وجد قبل واجب أي قبل التسمية. طيب، قال ويجب الاتيان بالنية عند أول واجبات الطهارة والتسمية، لأن التسمية في المذهب واجبة وقد سبق الكلام عنه. فلو فعل شيئا من الواجبات قبل النية لم يعتد به، لو فعل شيئا من الواجبات سابق للنية فإنه لا يعتد به.
ويجوز تقديمها بزمن يسير، فالزمن اليسير مغتفر، ولا يبطلها عمل يسير، يعني لا تبطل النية بالعمل اليسير. قالوا فلو نوى وخرج حتى وصل إلى الغسالة عنده في البيت مثلا، خرج من المجلس حتى وصل الغسالة، فالعمل هذا الخروج لا يبطلها العمل اليسير ونحوه. وتسن النية عند أول مسنوناتها، وقال تجب عند إيش؟ عند أول الواجبات اللي هو التسمية. وقال وتسن عند أول المسنونات. وش أول المسنونات؟ غسل اليدين لغير قائم من نوم الليل، هذه مسنون. قال وتسن عند أول مسنوناتها كغسل اليدين في أول الوضوء إن وجد قبل واجب. إيش يعني إن وجد قبل واجب؟ يعني إن حصل قبل الواجب. وش الواجب؟ التسمية. نعم تفضل. ويسن استصحاب ذكرها لتذكر النية في جميعها أي جميع الطهارة لتكون أفعاله مقرونة بالنية. ويجب استصحاب حكمها أي حكم النية بألا ينوي قطعها حتى يتم الطهارة، فإن عزبت عن خاطره لم يؤثر، وإن شك في النية في أثناء طهارته استأنفها، إلا أن يكون وهما كالوسواس فلا يلتفت إليه، ولا يضر إبطالها بعد فراغه ولا شكه بعده. وصفة الوضوء طيب، ذكر هنا مسائل أيضا في النية. يسن استصحاب ذكرها يعني تذكر النية في جميع الطهارة. قال ويجب استصحاب حكمها، وضبط معنى استصحاب الحكم بألا ينوي قطعها. استصحاب الحكم واجب، ألا ينوي قطعها حتى يتم الطهارة. وإن لم يكن ذاكرا لها، قالوا وإن لم يكن ذاكرا لها، لأن استصحاب الذكر مسنون وليس بواجب. فإن عزبت عن خاطره لم يؤثر، فلا يؤثر في الطهارة هنا ولا يؤثر في الصلاة أيضا. وإن شك في النية في أثناء طهارته استأنفها عملا بقاعدة اليقين، إلا أن يكون وهما كالوسواس فلا يلتفت إليه. ذكر هنا مواضع لا يلتفت إليها. إذا كان وهما كثير الشكوك والأوهام هذا لا يلتفت، ولا يضر إبطاله لها بعد فراغه من العبادة، ولا شكه بعده. شكه بعد الانتهاء لا يضر، لأن الشك بعد الفراغ من العبادة غير مؤثر. استأنف لا، بدأ. الاستئناف والبناء. الاستئناف البداية من جديد، والبناء الإكمال. وصفة الوضوء الكامل أي كيفيته أن ينوي ثم يسمي وتقدمها، ويغسل كفيه 3 تنظيفا لهما، فيكرر غسلهما عند الاستيقاظ من النوم وفي أوله، ثم يتمضمض ويستنشق 3 بيمينه ومن غرفة أفضل، ويستنثر بيساره، ويغسل وجهه 3، وحده من منابت شعر الرأس المعتاد غالبا إلى من حذر من اللحيين والذقن طولا مع ما استرسل من اللحية، ومن الأذن إلى الأذن عرضا، لأن ذلك تحصل به المواجهة. والأذنان ليس من الوجه بل البياض الذي بين العذار والأذن منه. طيب، قال هنا وصفة الوضوء الكامل. قال الوضوء الكامل معناها المشتمل على الواجب والمستحب، لأنه سبقا تكلم عن الوضوء المجزئ. قال أن ينوي ثم يسمي ويغسل كفيه 3 تنظيفا لهما، فيكرر غسلهما عند الاستيقاظ من النوم وفي أوله، يعني يغسلهم كم؟ 2 مرة لأجل الاستيقاظ ومرة لأجل بداية الوضوء. لأجل الاستيقاظ ايش حكم غسلها؟ لأجل الاستيقاظ واجب، ولأجل البداية في الوضوء مستحب. والقول الثاني في المذهب قالوا لا، يكفي غسلهما مرة واحدة، ويدخل المندوب في الواجب كسائر الصور التي يدخل المندوب فيها في الواجب. قال ثم يتمضمض ويستنشق 3 بيمينه ومن غرفة أفضل. يعني كم مرة يتمضمض ويستنشق؟ 6 مرات. طيب، ومن غرفة أفضل؟ أيوة، يعني غرفة الأولى فيتمضمض ويستنشق بها، والثانية يتمضمض ويستنشق بها، والثالثة يتمضمض ويستنشق بها، فيكون تمضمض كم؟ 3، واستنشق 3، والغرفات كم؟ 3. مجموع المضمضة والاستنشاق 6. طيب، بعضهم قال هناك صورة وذكروا لها حديث لكنه مضاعف عند أهل الحديث، أنه يتمضمض ويستنشق 6 مرات ب6 غرفات، ب6 غرفات. نعم.
قال ويستنثر بيساره. والاستنثار ما حكمه؟ المضمضة عرفنا أنها واجب، والاستنشاق واجب، والاستنثار مستحب وليس بواجب. نعم. ثم قال ويغسل وجهه 3، وحده بين حد الوجه من منابت شعر الرأس المعتاد. قال المعتاد ليخرج من وصفوا بأحد وصفين: الأفرع والأجلح. الأفرع من هو؟ نعم، الذي له شعر زائد على جبهته. والأجلح الذي انحسر شعره. نعم. قال من منابت شعر الرأس المعتاد غالبا إلى من حدر من اللحيين والذقن طولا مع ما استرسل من اللحية. يعني أنه يغسل المسترسل من اللحية؟ قالوا نعم، لأنه ورد في بعض النصوص الإمام أحمد ذلك. وقال بعضهم لا، المسترسل، وهذه رواية أخرى في المذهب، أن المسترسل من اللحية يستحب غسله ولا يجب. قال ومن الأذن إلى الأذن عرضا، يعني ما بين الأذنين، لأن ذلك تحصل به المواجهة، وقد ذكرنا حد الوجه سابقا. والأذنان ليس من الوجه، إذن هي من إيش؟ من الرأس، وسبق الكلام الحديث الأذنان من الرأس. بل البياض الذي بين العذار والأذن منه. طيب أكمل هذه لأن فيها مسميات كثيرة. تفضل. كم بقي على الأذان يا شيخ؟ طيب تفضل. بل البياض الذي بين العذار والأذن منه، ويغسل ما فيه أي في الوجه من شعر خفيف يصف البشرة كعذار وعابد وأهداب عين وشارب وعنفقة، لأنها من الوجه، لا صدغ وتحذيف، وهو الشعر بعد انتهاء العذار والنزعة ولا النزعتان، وهما من حسر عنه الشعر من الرأس متصاعدا من جانبيه، فهي من الرأس. ولا يغسل داخل عينيه ولو من نجاسة ولو أمن الضرر. طبعا تجد هنا أنه قال والأذنان ليس من الوجه، بل البياض الذي بين العذار والأذن منه. العذار ما هو؟ أيوة، قالوا الشعر النابت على العظم، الشعر النابت على العظم المسامت لصماخ الأذن. صماخ الأذن هذا هو الشعر النابت على العظم الناتئ، هذا اسمه عذار. وعارض، العارض ما هو؟ ما تحت العذار يقولون إلى الذقن. وأهداب عين وشارب وعنفقة أو عنفقة، لأنها من الوجه. يعني هذه الأشياء يغسلها ولا ما يغسلها؟ يغسلها. لا صدغ. الصدغ وين؟ اللي بعد انتهاء العذار. هذا العذار العظم، الشعر النابت على العظم الناتئ المسامت لصماخ الأذن، اللي فوقه هذا الصدغ. وتحذيف قالوا هو الشعر بين النزعة وانتهاء العذار. النزعة وانتهاء العذار هذا اسمه تحذيف. والنزعة والنزعتان قالوا إذا كان الإنسان عنده انحسار هنا في الشعر، عنده انحسار، قد يكون عنده نزعة واحدة وقد يكون عنده نزعتان، هذا يسمى بالنزعة. ولذلك قال وهما من حسر عنه الشعر من الرأس متصاعدا من جانبيه. ولا يغسل داخل عينيه. ما الحكم هنا؟ أبهم الحكم، كراهة ولا تحريما؟ كراهة، ولو من نجاسة. ولذلك يقول في الإنصاف هذه مسألة يعايى بها، يعني كاللغز، يقال ما هي النجاسة التي داخل البدن ولا يجب إزالتها أو تكره إزالتها. نعم. قال ولو أمن الضرر. تأذن